فلة ولمة وقعدت فيه فأحسن من date. طبعا. بدها عشوة بطاطا وبرجر شغل البيت. حلو. حط المقلة وجيب اللحمة بكون اجيت. ورتب لي الصوصات بسرعة زي ما حكيت. حمودي خسران ال game رح يفقع ويجلط حاله، وشريكه رخيها وكله قاعد ولا على باله. كلنا تفاجأنا استغربنا وشو مالك قلنا له، رد علينا بكل بساطة البرجر فاقع هلو. يسعد مساك انتو كلياتكم، كل واحد عم يعمل لي follow. اليوم جايبت لكم طبق مش عادي كلكم فيكم تعملوا، بس عندي شرط صغير وبسيط كلكم لازم تقبلوا. كل المواد الصوصات والدبات اكيد لازم يكونوا بس هالو. حلو. شو مكاين اكلك يا حبيب، اذا بدك طعمه ما بتخيب، هي كلمه بتاخدها من اغراضك من هالو يا طيب. شو مكاين اكلك يا حبيب، اذا بدك طعمه ما بتخيب، هي كلمه بتاخدها من اغراضك من هالو يا طيب. هالو يا طيب. اغراضك من هالو يا طيب.